تسكنه الأحزان، لا تجعل القلب مرتاح تسكنه الأحزان، بفقد رجالي وبخسر خير فرساني ذي شكلوا راس حربه داخل الميدان، ذي شكلوا راس حربه داخل الميدان، أبي تنادي ضمائر كل إنساني، يا مملكة يا قطر يا مصر يا لبنان، يا مجتمع يا شعوب العالم الثاني، يا مجلس الأمن هل توجد حقوق إنسان؟ من يرفع الظلم عن أرضي وأوطاني؟ هل من نهاية على هذا الظلم والعدوان؟ ما أريد حاشد ولا صنعاء وسنعاني، أبقى عدن والجنوب الحرية سنحان. ما أريد حاشد ولا صنعاء وسنحاني، أبقى عدن والجنوب الحرية سنحان. أريد أرضي وجغرافية سكاني، أنتم تريدوا مساحتنا بلا سكان. في حرب 7 هدم صرحي وبنياني، والوحدة تحوله تهجير واستيطان، القتل والسجن والأصفاد عنواني، والنفط والغاز والثروة لهم عنوان. يقتل ابني وغالوا ابني يلقاني، فيجاني هو ملفوف بالأكفان. قاتل ابني يغني لحن صنعاني، باب اليمن يبترع في قلبي الصيفان. وقاتل ابني يغني لحن صنعاني، باب اليمن يبترع في قلبي الصيفان. باب اليمن يبترع في قلبي الصيفان. يا مجلس الأمن أنظر كيف بنعاني من حرب 7 وأنا بخاطبك للآن. شيحل ولا أنا قادر بإمكاني بخلي الأرض تتفجر حمم بركان. شيحل ولا أنا قادر بإمكاني بخلي الأرض تتفجر حمم بركان. برسم وبرفع شارف دوبر الثاني، واجعل شوامخ بلادي كلها ردفان. يا ويلكم لو تفجر نار بركاني، يا ويلكم لو تفجر نار بركاني، في نارها تحترق يا طاهش الحوفان. لو ما وجدت العدالة عند جيراني بخاطب الروس واتكلم مع إيران. لا تزعلوا لو صرنا دعم إيراني، لا تزعلوا لو صرنا دعم إيراني، لا تزعلوا لو صرنا دعم إيراني، لا تزعلوا لو صرنا دعم إيراني. والحر في عقل للأسف يدان، ناشدتكم يا عرب والرد ما جاني، ما عاد بين لكم لا ضوء ولا دخان. ناشدتكم يا عرب والرد ما جاني، ما عاد بين لكم لا ضوء ولا دخان. أعلامكم ما نقل صورة العصياني، يصبح يغني مع صنعاء بصوت الدان.